FM. الكلمة ليك. وجهنا دعوة الأحزاب اللي عندها معها علاقات. الاتحاد الوطني الحر لم نوجه له الدعوة. لم توجه له الدعوة. لا. لماذا؟ لأن ليس لنا علاقات به. كيف شريككم في وثيقة كرتاج هذا؟ اي في صحيح. اما احنا كحزب حزب عمرنا ولا قعدنا مع الاتحاد الوطني الحر، عمرنا ولا ناقشنا معه ولا تبادلنا الراي ولا كان عندنا اي كنتوا في الطاولة في كرتاج في الصيف في على الحكومة في اطار حوار اطلقه رئيس الجمهورية. ان شاء الله تو عليه. لا احنا لا نلعن المستقبل، ربما نطور علاقات، احنا منفتحين على العلاقات لان التحالف مع كل الاحزاب. FM. الكلمة ليك.